ضع القرنفل تحت اللسان بهذه الطريقة واستعد شبابك. وضعه في هذا المكان قبل النوم لمدة 7 أيام، وشاهد ما الذي سيحدث لك في الأسبوع الأول. حتى لو كنت تبلغ من العمر 80 عاما، مفاجأة صحية ستغير حياتك. ولكن قبل أن نبدأ سنوجه هذه الأسئلة للمتابعين: هل أنت من الأشخاص المصابين بمرض السكري، وخصوصا مصابين النوع الثاني؟ وهل تعاني من أمراض القلب والشرايين؟ وماذا عن التهابات الكبد وحصوات الكلى؟ وإذا كنت من الأشخاص المصابين بضعف النظر، أو تعاني من مشاكل في المعدة والقولون وأمراض الجهاز التنفسي كالربو والحساسية، أو كنت تعاني من حب الشباب ومشكلة تساقط الشعر؟ وماذا عن التهابات في المفاصل وهشاشة العظام وآلام الأسنان؟ وإذا كنت تعاني من السمنة المفرطة والوزن الزائد، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على طرق علاج كل هذه الأمراض فقط بمكون واحد، وهو القرنفل. فكيف يمكن أن يحدث ذلك؟ ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل ولو لمرة واحدة، اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. يعد القرنفل من النباتات العطرية الغنية بالفوائد الصحية لجسم الإنسان، ويستخدم القرنفل منذ العصور القديمة في حل العديد من المشاكل الجسدية. ويستخدم بعض الناس القرنفل من خلال وضعه تحت اللسان، وذلك لعلاج مشاكل المعدة وتعزيز القدرة الصحية لدى الرجال، وعلاج العقم للرجل والمرأة، وهو ما سنتحدث عنه في هذا التقرير. فوائد القرنفل تحت اللسان. هناك العديد من فوائد القرنفل تحت اللسان، وفيما يلي نستعرض أبرز تلك الفوائد. يسهم وضع القرنفل تحت اللسان في تخفيف ألم البطن، حيث أن القرنفل غني بخصائص مضادة للالتهابات تساعد في تخفيف الآلام، بالإضافة إلى أن القرنفل تحت اللسان يخفض مستوى الكوليسترول الضار، لذلك فهو خيار ممتاز لمن يعانون من انسداد الشرايين القلبية. كما أن وضع القرنفل تحت اللسان يوميا يساعد في خفض الضغط المرتفع، وذلك بسبب احتواء القرنفل على مضادات أكسدة وعناصر توسع الأوعية الدموية والشرايين. كذلك وضع القرنفل تحت اللسان يسهم في تقوية عضلة القلب لاحتوائه على مضادات أكسدة. يساهم القرنفل أيضا في علاج تليف الكبد، حيث يعمل على إزالة السموم منه، بالإضافة إلى أن القرنفل يقي من الإصابة بأنواع عديدة من السرطانات مثل سرطان الجهاز الهضمي وسرطان الرئة. كما أن القرنفل يقي من الإصابة بقرحة المعدة، بالإضافة إلى أنه يحمي جدار المعدة ويقويه. أيضا القرنفل يحسن حركة الأمعاء ويعالج الإمساك والانتفاخ عن طريق إضافة القليل منه إلى الشاي والليمون. يسهم القرنفل في إنقاص الوزن بشكل ملحوظ، حيث يسهم في حرق الدهون المتراكمة بالجسم، ويعمل على تخليص الجسم من الدهون المتراكمة لأنه غني بمضادات الأكسدة. كذلك يساهم القرنفل في التخلص من الاكتئاب والقلق والتوتر والصداع. فوائد القرنفل تحت اللسان يوميا. يسهم وضع القرنفل تحت اللسان في تسهيل عملية الهضم، كما أنه يزيد من إنتاج اللعاب ويمنع الحموضة ويطرد الغازات. كما أن وضع القرنفل تحت اللسان قد يمنع الغثيان ويقلل من الشعور به. أيضا يقلل القرنفل الشعور بالجوع، وذلك لأنه يحتوي على نسبة كبيرة من الألياف. يساعد وضع القرنفل تحت اللسان في علاج قرحة المعدة، ويرجع ذلك بسبب احتوائه على مركبات تسهم في علاج قرحة المعدة المؤلمة. أيضا من ضمن فوائد وضع القرنفل تحت اللسان أنه يعزز عملية الهضم، كما أنه يعالج مشكلات الجهاز الهضمي مثل اضطرابات المعدة وعسر الهضم. كذلك وضع القرنفل تحت اللسان يساعد في السيطرة على مستويات السكر في الدم، وأيضا يعمل على تنقية الدم من الأجسام الغريبة. يعتبر وضع القرنفل تحت اللسان أفضل شيء لعلاج نزلات البرد أو السعال عن طريق وضع فص منه تحت اللسان، وستلاحظ اختفاء البرد. كما أن وضع القرنفل تحت اللسان من أفضل العلاجات لانسداد الأنف عن طريق وضع فص منه في الفم. يعتبر القرنفل من أفضل العلاجات لمشكلة الجيوب الأنفية، كما أنه يقلل فرص الإصابة بالبرد والإنفلونزا. إذا كنت تعاني من ألم الأسنان غير المحتمل، فعليك بمضغ حبة من القرنفل وستلاحظ تسكين الألم تماما. كما يمكن خلط القرنفل مع الملح وزيت الخردل واستخدام الخليط كمضمضة للفم، حيث يعمل ذلك على تسكين ألم الأسنان بسرعة. كما أن القرنفل يسهم في علاج الحمى الفيروسية عن طريق مزج 10 قطرات من زيت القرنفل والعسل في ماء فاتر وتناوله. ينشط القرنفل الدورة الدموية، كما أنه منشط
قوي للعقل والذهن ويقوي الذاكرة. يساعد القرنفل أيضا على زيادة التركيز والانتباه بفضل مكوناته الرائعة. فوائد القرنفل تحت اللسان للمرأة: يساعد وضع القرنفل تحت اللسان في تخفيف غثيان الحمل، لكن من الضروري استشارة الطبيب أولا لتجنب أي أضرار وآثار جانبية. كما أن القرنفل يسهل نزول الدورة الشهرية عند المرأة، بالإضافة إلى أنه يقلل من تقلصات الرحم ويخلص الجسم من الدماء الفاسدة ويسهم في تنظيف الرحم. أيضا القرنفل يسهم في ضبط مستوى الهرمونات في الجسم. فوائد القرنفل الأخرى: يعالج القرنفل العديد من الأمراض، حيث أنه يحارب البكتيريا والفطريات لأنه يحتوي على كمية كبيرة من المضادات. كما أن القرنفل يعزز مستويات الطاقة والنشاط بشكل كبير. يسهم القرنفل في تنشيط الكبد، كذلك فهو يقضي على الجذور الحرة التي تسبب تلف الكبد. ويحتوي القرنفل على عناصر مهمة تساعد في التخلص من الكبد الدهنية وتطرد السموم من الجسم، بالإضافة إلى أن القرنفل يقي من خطر الإصابة بأمراض الجهاز التنفسي مثل السعال والرشح والربو، ويطرد البلغم ويهدئ الشعب الهوائية بصورة كبيرة. القرنفل يزيد من القدرة الصحية عند الرجل والمرأة، وذلك لاحتوائه على الزنك ومجموعة أخرى من المعادن التي تقوي الجسم وتزيد من حركة وتدفق الدم لجميع الأعضاء الداخلية. فوائد مضغ القرنفل على الريق: مضغ القرنفل على الريق من أفضل الأمور التي يمكن بداية اليوم بها، حيث يعمل ذلك على إعطاء الفم رائحة مميزة في الصباح. كما أنه يقلل تورم الأسنان واللثة، ويمنع انتشار أي إصابة في الفم من الأجزاء المصابة للسليمة، وينظف اللسان. بالإضافة إلى أن مضغ القرنفل يهدئ الأعصاب ويحسن الحالة المزاجية والنفسية. كذلك تحافظ مركبات القرنفل على مستوى السكر. أيضا مضغ القرنفل يسهم في استرخاء البطانة الناعمة للجهاز الهضمي، وهو كذلك علاج ممتاز لنزلات البرد والسل والربو لأنه غني بالأوميجا 3. طريقة تناول القرنفل: يمكن تناول القرنفل بأكثر من طريقة، سواء كان على شكل أزهار مجففة أو حتى قرنفل مطحون. يمكن أيضا تحضير شاي القرنفل عن طريق طحن ملعقة كبيرة من القرنفل ثم إضافة القرنفل المطحون إلى الماء المغلي وتركه 5 دقائق ثم تصفيته وتناوله ساخنا. أضرار تناول القرنفل على الريق: بالرغم من كل تلك الفوائد للقرنفل، إلا أنه قد يكون له بعض الآثار الجانبية مع بعض الأشخاص، حيث من الممكن أن يتفاعل القرنفل مع بعض الأدوية مثل الورفارين. لذلك فمن الضروري عدم تناوله إذا كنت تتناول هذا الدواء. قد يؤدي القرنفل إلى انخفاض مستويات السكر في الدم، لذلك إذا كنت من مرضى السكر عليك عدم الإفراط في تناول القرنفل واستشارة الطبيب قبل تناوله. يمكن أيضا أن يؤدي زيت القرنفل إلى حدوث التسمم أو الإصابة بالدوار والغيبوبة، ويرجع ذلك إلى أن مستوى مادة اليوجينول في القرنفل تكون عالية جدا. كما أن وضع زيت القرنفل على البشرة قد يكون له رد فعل تحسسي لدى بعض الأشخاص، حيث من الممكن أن يؤدي إلى الإصابة بالحساسية أو الطفح الجلدي. وفي العموم هذه التحذيرات غير مقلقة، فاعتدنا دوما أن نذكر أن الاعتدال في كل شيء أمر مهم، وأن أي شيء من المكونات الصحية والعشبية والغذائية إن زاد عن حده فربما بل بالتأكيد سينقلب إلى ضده. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.